خدای رخصنا مدد کا دعای ابو حمزه ثمالی تروی رسی پوغتز شروع بد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد واجمع بيني وبين المصطفى وآله خيرتك من خلقك وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله، وانقلني إلى درجة التوبة إليك، واعني بالبكاء على نفسي، فقد أفنيت بالتسويف والآمال عمري. خدا غري نفس بك شاتك سي غاوا يتبيرسكو مكبوس شادخيكا غزدرين اسكستانينشيك غستولي أرزونا أميت لا نجغنشي غري عمر بفنا بسيد. وقد نزلت منزلة الآيسين من خيري لغمي بوغزر بشتيان نار ديان شوچا كان كوني منزلي كان تنسد. فمن يكون أسوأ حالا مني غبسا بدحال نرسق بيصيود. إن أنا نقلت على مثل حالي إلى قبري اگر دی حالت میں دنیا یدنا پہ کنا غری قبر پہ طرف لانس پنا نقل تنا غلیک سنا بدحال یوت غچوز بدحال بندک سسامت. لم امهده لرقدتی خدایا غرید دک بیت پی ملسا پچا تغم بایوت. ولم أفرشه بالعمل الصالح لضجعتي عمل صالح فراش نتيجة ومتي ميود. ومالي لا أبكي غتمن وايا تشبوك تشبسنا جريا مبا تشبسنا منهم، ولا أدري إلى ما يكون مسيري. ني آخري چساو گرتا سے چچين غار تخفمد آيا بهشين يا جهنم. وأرى نفسي تخادعني وأيامي تخاتلني، وقد خفقت عند رأسي أجنحة الموت. فما لي لا أبكي لخروج نفسي غزگری بید غشمتمید غری ستروک پور گویانا بینگ میده وقت بسم سیم. ابکی لظلمت قبری غری ٹھم قبر بسم سے غشمتمید غوید غگری بید. أبكي لخروجي من قبري عريانا ذليلا حاملا ثقلي على ظهري. عزيزان كن غتان چيكا يريا بارغو شاين سوق چيمين نچمتان مرغو شاين سوق وارغو شاين سوق. إمام سجاد ازدون لا إشارة بيد هسكن قيام اللام غريش البيك غنا يكون كريم. عريانا چنچن زليل رسوا قبر نبي موسم سنغير يبيت. انظر مرة عن يميني وأخرى عن شمالي. رسباچك تاني طرف للتچا رسباچك يوني في اسلام. إذ الخلائق في شأن غير شأنهم
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. قام مخلوقات جينا ران رسيل شأنه مشغول ران رسان شأنه مقام جيدوك ران زرشاو متبين سكين خبر ميد. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. یک انسان گروه گردون پوت هدین خدای بهشت نعمت کنی که بشارت کنه تدخن ارگمانو یود. یک گروه گردون پوت سوسیب زلت نرسوای نشانا و دردون پیکنگون تونمچید. سيدي عليك معولي ومعتمدي ورجائي وتوكلي لني آغا يؤمد بيرغين يكنسا بيرغين يلوكسا بيرغين. وبرحمتك تعلقي ياري رحمت بوستر لك هنا التماس بچين تلچين دعاء بچين. تصيب برحمتك من تشاء وتهدي بكرامتك من تحب. فلك الحمد على ما نقيت من الشرك قلبي ولك الحمد على بسط لساني. أفبلساني هذا الكال أشكرك أم بغاية جهدي في عملي أرضيك. وما قدر لساني يا ربي في جنب شكرك وما قدر عملي في جنب نعمك وإحسانك. إلهي إن جودك بسط أملي وشكرك قبل عملي. سيدي إليك رغبتي وإليك رهبتي وإليك تأميلي وقد ساقني إليك أملي. وعليك يا واحدي عكفت همتي وفيما عندك انبسطت رغبتي. ولك خالص رجائي وخوفي وبك آنست محبتي. وإليك ألقيت بيدي وبحبل طاعتك مددت رهبتي. يا مولاي بذكرك عاش قلبي لني مولا يري ذكر ياد يانوك نسي بو زنديود نسي بو سنيود. یاد خداین انسان سی لحیاتا چین انسان سی بش جانا فیس زندہ جگ چین. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لسيا پریشانی يدخنون بغصنا كل يدنا. قرآن كريم يا خدا از مولد خدای ذکر و یادیز انسان اسکی پو آرام کو چک چین. خدای یاد نکدوک خدای ذکر باز خدای تو باز. وبمناجاتك بردت ألم الخوف عني. فيا مولاي ويا مؤملي ويا منتهى سؤلي فرق بيني وبين ذنبي المانع لي من لزوم طاعتك. ماه مبارك رمضاني حق نرس نزقق ستسند خدايا غنا يد گناكون كي يريتا عنا بندگي شتاق نزقق مانع شتاق دينس كي باريان نغيرز جدا بوز. فإنما أسألك لقديم الرجاء فيك
وعظيم الطمع منك الذي أوجبته على نفسك من الرأفة والرحمة، فالأمر لك وحدك لا شريك لك، والخلق كلهم عيالك وفي قبضتك، وكل شيء خاضع لك. تباركت يا رب العالمين. إلهي ارحمني إذا انقطعت حجتي وكل عن جوارحك لساني، وطاش عند سؤالك إياي لبي، فيا عظيم رجائي لا تخيبني إذا اشتدت فاقتي، ولا تردني لجهلي ولا تمنعني لقلة صبري، أعطني لفقري وارحمني لضعفي، سيدي عليك معتمدي ومعولي ورجائي وتوكلي، وبرحمتك تعلقي، وبفنائك أحط رحلي، وبجودك أقصد طلبتي، وبكرمك أي ربي أستفتح دعائي، ولديك أرجو فاقتي، وبغناك أجبر عيلتي، وتحت ظل عفوك قيامي، وإلى جودك وكرمك أرفع بصري، وإلى معروفك أديم نظري، فلا يحرقني بالنار، فلا تحرقني بالنار وأنت موضع أملي، ولا تسكنني الهاوية فإنك قرة عيني. يا سيدي لا تكذب ظني بإحسانك ومعروفك، فإنك ثقتي، ولا تحرمني ثوابك فإنك العارف بفقري. إلهي إن كان قد دنا أجلي ولم يقربني منك عملي، فقد جعلت الاعتراف إليك بذنبي وسائل عللي. إلهي إن عفوت فمن أولى منك بالعاف، وإن عذبت فمن أعدل منك في الحكم. ارحم في هذه الدنيا غربتي، وعند الموت كربتي، وفي القبر وحدتي، وفي اللحد وحشتي. دنياي غريبي كرحم بوس، قبري نسمنا وحدتي هالت بك كرحم بوس، قبري وحشتنا نجيك سمونا درس فوق بهالت بك رحم بوس. وإذا نشرت للحساب بين يديك ذل موقفي، واغفر لي ما خفي على الآدمين من عملي، وأدم لي ما به سترتني، وارحمني سريعا على الفراش تقلبني أيدي أحبتي، وتفضل علي ممدودا على المغتسل يقلبني صالح جيرتي، وتحنن علي محمولا قد تناول الأغرباء وأدراف جنازتي.
خدایا يمر بانيوسي جنازة ولا تمسي كورة قبر طرف لكرب وقت بو يا رزقا محرباني ناي كلطف بس مبارك قرار دو وجد علي منقولا قد نزلت بك وحيدا في حفرتي وارحم في ذلك البيت الجديد غربتي وحتى لا أستأنس بغيرك يا سيدي إن وكلتني إلى نفسي هلكت سيدي فبمن أستغيث إن لم تقلني عثرتي فإلى من أفزع إن فقدت عنايتك في ضجعتي وإلى من ألتجئ إن لم تنفذ كربتي سيدي من لي ومن يرحمني على السياد رحم بكنجيك إن لم ترحمني أجر يرز رحم بنا وفضل من أؤمل إن عدمت فضلك يوم فاقتي وإلى من الفرار من الذنوب إذا انقضى أجلي سيدي لا تعذبني وأنا أرجوك إلهي حقق رجائي وآمن خوفي فإن كثرة ذنوبي لا أرجو فيها إلا عفواك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان برحمتك يا أرحم الراحمين.